مرحبا بمتتبعي قناة قراوي مات. إذا ديفلوبمون اي فاكتوريزاسيون، لازلنا في تصحيح بعض التمارين من الفروض المحروسة النشر والتعميل. فاكتوريزي ليكسبرسيون ا كتساوي 3 اكس اس 2 زائد 6 اكس، 3 اكس زائد 6 اكس اس 2. راه التعميل غادي نحولوا هذا المجموع الى جداء، يعني خصنا نلقى شي حاجه مضروب في شي حاجه في الاخير. اولا التعميل كنشوف شي عامل مشترك، ان فاكتور كومان. اون 6 ايتا ملتيبل دو 3، 6 من المضاعفات ديال 3. جو ديكومبوز 6 وفكك 6 هي 3 في 2، نديرو 3 اكس زائد هاد 6 هي 3 في 2. كنلاحظ كاينه اكس اس 2 هنا وكاينه اكس، وفكك اكس اس 2 اكس في اكس. اوكي، اذا غادي نعملوا، شوف معايا مزيان، العامل المشترك دابا هو 3 اكس. 3 اكس، اذا الا عملت 3 اكس ردوا البال، الا عملت بشي حاجه كلها راه كيبقى بلاصتها واحد، ما نساوش واحد زائد، لان 3 اكس مضروب في واحد هي 3 اكس. عملت ب 3 اكس كيبقى 2 اكس. اذا هذا هو التعميل ديال التعبير الاول جو فاكتوريز ماتنون بي. اذا هادي شوفوا معايا مزيان، هادي الا كنفكروا مزيان راه سو فورم ديال ليدونتيتي روماركابل. 4 هي 2 اكس الكل اس 2. في البدايه كاين 4 هنايا، كاين هنا واحد، ما كاينش شي عامل مشترك بيناتهم. هنا اكس اس 2 هنا ما كاينه اكس. الا لقيت شي صعوبه خصني نفكر في متطابقه الهامه، 1 ناقص 2 اكس في 1 زائد 2 اكس. اوكي، المتطابقه الهامه اللي استعملنا ا اس 2 ناقص بي اس 2، التعميل ديالها هي ا ناقص بي عامل ا زائد بي. راه خصنا نضبطوا القواعد هما الاولين عاد نجاوبوا على التمارين. مثلا المتطابقه الهامه ا اس 2 ناقص 2 ا بي زائد بي اس 2، هذه التعميل ديالها ا ناقص بي الكل اس 2. والمتطابقه الهامه الثالثه ا اس 2 زائد 2 ا بي زائد بي اس 2، التعميل ديالها ا زائد بي الكل اس 2. وهذا التعبير ك في ا زائد ك بي، ك هو اللي كيتعمل، التعميل ديال هذا التعميل ديالو هو ك في ا زائد بي. اوكي، دونك القواعد خصنا نضبطوهم عاد نفكروا في الانجاز ديال التمارين. إذا نمر إلى السؤال الثاني. ديدوير اون فاكتوريزاسيون دو ليكسبرسيون سي. ديدوير يعني يستنتج مما سبق. لاحظنا مزيان 3 اكس بلس 6 اكس كاري راه هي ا، 1 موان 4 اكس كاري راه هي بي. فقط خصنا غير نديرو سي ونعملو ب ا. غادي نعوض هذا التعميل ديال سي بداكشي اللي لقينا في ا، وغادي نعوض هذا بداكشي اللي لقينا في بي، ونشوفو من بعد شنو لقينا. الوغ سي on a c égale à quoi؟ égale à 3x plus 6x au carré، هذه هي سي، ناقص 1 ناقص 4 اكس اس 2 ناقص 1 ناقص 4 اكس اس 2. مزيان، شحال لقينا في التعميل ديال هذا؟ في الاول لقينا فيه 3 اكس في 1 زائد 2 اكس، هادشي اللي لقينا في الاخير. اوكي، من بعد ما عملنا الأ لقينا 3 اكس 1 بلس 2 اكس، و بي لقينا فيه 1 موان 2 اكس فوا 1 بلس 2 اكس. اذا غادي نديرو هنا موان 1 موان 2 اكس فوا 1 بلس 2 اكس. مزيان، والتعميل كنحاولوا نبحثوا على شي تعبير كيتكرر او شي عدد كيتكرر. باينه هنايا 1 بلس 2 اكس 1 بلس 2 اكس، فوالا لو فاكتور كومان. اذا هذا هو العامل المشترك. كيفاش كنديرو بين قوسين بحال هذا الشكل، 1 زائد 2 اكس، ونفتح قوس اخر. هنا عملنا ب 1 زائد 2 اكس بقى 3 اكس 3 اكس. ايسي اون لا فاكتوريزي باغ 1 بلس 2 اكس، شنو بقى 1 موان 2 اكس. ولكن شنو كاين قبل منهم؟ كاينه موان، راه غنبدل الاشاره، بلس 1 غتولي موان 1 وموان 2 اكس بلس 2 اكس. فوالا ماتنون شنو غادي نديرو؟ هاد الاقواس كنبسطوهم. دونك 3 اكس بلس 2 اكس 3 اكس زائد 2 اكس، اذا غادي تعطينا 5 اكس وبغات تبقى ناقص 1. اذا هذا هو التعميل. حولنا هاد السي الى جداء، يعني واحد تعبير ضرب واحد تعبير. اذا التعميل نحول مجموع او فرق الى جدائي. متطابقه هامه، هاد اكس او كاري ممكن نكتبوها على الشكل التالي: اكس او كاري، وهاد 5 سي لا راسين دو 5 لو تو او كاري. اوكي، على شكل ا اس 2 ناقص بي اس 2، سيتادير ا موان بي اكس موان لا راسين كاري دو 5 فاكتور دو اكس بلس لا راسين كاري دو 5. اذا هذا هو التعميل ديال التعبير دي. Voilà, on factorise maintenant l'expression E. هاد l'expression كتبان لنا طويلة شيئا ما، دونك غادي نحاول نبحث. راه عندنا بلس، ها هو بروميي تيرم، كاين هاد الجداء، هاد دوزيام تيرم، كاينه موان تروازيام تيرم، كاين 3 ديال الحدود. خصني نحاول نبحث على شي حاجة اللي كتكرر بيناتهم. اوكي، دونك غادي نجزؤها ل 3 د الاجزاء. نبدا بهاد 5 اكس ناقص 10. 5 اكس ناقص 10، كنلاحظوا بان 10 من المضاعفات 5. هذه هي 5 اكس ناقص 5 ضرب 2. اذا العامل المشترك هو 5، غنكتب 5 في اكس ناقص 2. اوكي، ندوزو لهادي اكس او كاري موان 4 اكس بلس 4، اكس او كاري موان 4 اكس بلس 4. هذه غنلقى فيها واحد الصعوبه، ودائما عندي اكس اس 2 هنا في اكس، هنا ما فيهش اكس، هنا 4 هنا 4 ما فيه هنا حتى عدد. اذا هنا كنفكر في ايدونتيتي روماركابل، هذه الثانيه على شكل ا اس 2 ناقص 2 ا بي زائد بي اس 2. كيفاش غنخرجوها؟
كنركز على العدد الاول والاخير. 4 هي 2 أس 2. حنا لقينا دابا ا هو اكس و بي هو 2 و 2 ديال القاعده مضروب في اكس مضروب في 2. اذا ا أس 2 ناقص 2 في ا في بي زائد بي أس 2 هي ماذا؟ هي ا يعني اكس ناقص بي يعني 2 الكل أس 2. اوكي، ندوزو دابا لهادي اكس او كاري موان 4. لاحظوا معايا مزيان، هاد اكس أس 2 ناقص 4 هي المتطابقه الهامه الثالثه، هي اكس أس 2 ناقص 2 أس 2. راه درناها في البدايه ديال التمرين، هي اكس ناقص 2 في اكس زائد 2. اوكي، دابا راه فككنا، غادي نرجعوا دابا ل غادي نعوض 5 اكس بناقص 10، 5 اكس ناقص 10 بداكشي اللي لقيت هنا، يعني 5 في اكس ناقص 2، 5 في اكس ناقص 2 زائد 4 اكس. غادي نعوض اكس أس 2 ناقص 4 اكس زائد 4، ها هي داكشي اللي لقيت. و اكس ناقص 2، شوف معايا، اكس ناقص 2 الكل أس 2 هي اكس ناقص 2 ضرب اكس ناقص 2، بحال عندي اكس أس 2 هي اكس في اكس، اذا هذه أس 2 كنضربها في نفسها جوج المرات، كاينه ناقص. اكس أس 2 ناقص 4 ها هي لقيناها هنا، هي هذه غادي نعوضها بداكشي اللي لقيت، اكس ناقص 2 في اكس زائد 2، وما نساش راه كاينه مضروب في اكس اخرى. مزيان، دونك كاين لو فاكتور كومان. لو فاكتور كومان كاينه اكس موان 2 اكس موان 2 اكس موان 2. لو فاكتور كومان سي اكس موان 2. ندير اكس موان 2 ونفتح قوس نشوف داكشي اللي بقى. بروميير تيرم بقات 5، دوزيام تيرم بقات 4 اكس ضرب اكس ناقص 2 اخرى. اتونسيون راه بقات اكس ناقص 2 اخرى وكاينه هنا زائد، يعني 4 اكس في اكس ناقص 2، كاينه ناقص، عملنا هنا باكس ناقص 2 بقات اكس زائد 2 في اكس، اكس زائد 2 نديرو اقواس في اكس. هاد الاقواس الخارجيه، دابا هاد الاقواس الداخليه خصنا نبسطهم ما يبقاوش. اذا شنو غادي نديرو دابا؟ اكس موان 2 بشويه علينا، 5 خارج الاقواس غتبقى 5. هنا راه كاين ضرب، خصني ندير ديفلوبمون. 4 اكس فوا اكس هي 4 اكس أس 2 موجب سالب سالب 4 اكس في 2، 4 في 2 8 هي 8 اكس. ردوا البال، هاد اكس ممكن نجيبها لهنا ناقص اكس، اكس في اكس اكس أس 2 مع هاد ناقص ناقص اكس أس 2، اكس في 2 اكس مع هاد ناقص ناقص 2 اكس. مزيان، اذا مازال ما كملنا، باقي لنا خصنا نبسطوا ما بداخل الاقواس، يعني اللي فيهم اكس أس 2 بوحداتهم، اللي فيهم اكس بوحداتهم الى اخره. 4 اكس أس 2 وهذه اكس أس 2 الا ما كاين حتى عدد يعني واحد، 4 ناقص 1 هي 3، وما نساوش اكس أس 2. فوالا، ندوزو اللي فيهم اكس، ناقص 8 اكس ناقص 2 اكس، بجوجهم سالبين، في الجمع والطرح ما كتغلب حتى شي اشاره لان بسالب سالب، ماشي موجب هنايا لان ماشي الضرب. 8 زائد 2 هي 10، 10 اكس. اذا هنايا اكس أس 2 اكس اكس بقات لي زائد 5. اذا هذا هو التعميل ديال التعبير او. اذا عندنا واحد المثال اضافي هنايا، شوفوا معايا، جو فو فاكتوريزي، بغيت نفاكتوريزي، هذه فيها اكس أس 2، هذه فيها اكس، هذه ما فيها لا اكس لا والو. دائما غالبا ما كاينش شي عدد كيتكرر الا لقيت شي مشكل شي صعوبه، راه كنفكر دائما في ليدونتيتي روماركابل، كنركز على العدد الاول والاخير. هاد 4 اكس على شكل 2 اكس الكل أس 2، هذا نخليه من بعد. هاد 49 هي 7 في 7 7 أس 2. غير كتلقى هاد العدد الاول والثاني كتاكد، كدير جوج ديال القاعده مضروب في العدد الاول جوج اكس مضروب في 7، وكتاكد جوج في جوج 4، 4 في 7 28. ها هي. اذا كدير على الشكل التالي، كدير العدد الاول 2 اكس موان 7 لو تو او كاري. فوالا ليدونتي لا فاكتوريزاسيون اون يوتيليزون ليدونتيتي روماركابل. اوكي، بقات لي مثلا ناخذ مثال اخر، اكس أس 2 ناقص 11. هنا اكس أس 2 مكتوب على شكل اكس أس 2، ولكن هاد 11 ما مكتوباش على شكل مربع. هنا راه كندخل الجذور المربعه، كندير هاد 11 هي جذر 11 الكل أس 2. اذا هذه راه ليدونتيتي روماركابل نيميرو 3، هي اكس ناقص جذر مربع 11 عامل لاكس زائد جذر مربع 11. اذا انهينا هذا الفيديو، شكرا لكم على المشاهده والى الملتقى بحول الله تعالى.